السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لإتقان الطباعة والتمرس عليها فإحنا بحاجة لتمرين شبه يومي للوصول لكفاءة عالية وسرعة في الأداء عند الطباعة على الحاسوب. في extension متوفرة عبر متجر كروم الإلكتروني، بالإمكان إضافتها مجانا لمتصفح كروم ومتابعة التدريب عليها. الروابط المتعلقة بهذا الدرس راح تكون متوفرة أسفل المقطع أو عبر صفحة الفيسبوك. هلا بدنا نروح على متجر كروم الإلكتروني وندور على extension، وندور على extension باسم Typing Tutor. هاي هي ال extension اللي بدنا اياها، نضغط على اضافتها للكروم، نستنى عملية الفحص، نضغط هون على التصريح بالإضافة. زي ما احنا شايفين هون انه تم اضافتها ك extension ملحق لمتصفح الكروم. عادة الوصول لها بيكون انه بفتحنا لمتصفح كروم يمين الصفحة في حال وجود ملحقات extension راح يكون في سهم نضغط عليه وبنوصل لها. لكيفية التطبيق على هاي ال extension بيكون كالآتي. أول ما أدخل الموقع راح يطلب مني إذا برغب بالتسجيل عندهم. التسجيل بيكون أفضل لأنه بإمكاني تقييم نفسي عبر التقارير اللي ممكن توصلني. بتخطى هذا التسجيل لأنه بإمكاني استخدام الموقع بدون تسجيل كمان. في حال بدي دورة ابتدائية بضغط هون واختار الدرس الأول. هون بضغط على ابدأ بالدرس. بدي أتعرف على الأدوات الموجودة عندي هون. هون عندي الوقت اللي أخذته في تطبيق هذا التمرين. هون نسبة الدقة في الأداء. عندي هون مؤشر الإيد اليمين وهون مؤشر إيد الشمال. اللون الأخضر بيأشر على الأصبع والإيد اللي لازم أشتغل فيها لأداء هذا الحرف. ببدأ بهذا التمرين N، وبلتزم بالمؤشر اللي بيعطيني إياه هذا البرنامج. بستعمل space، برجع كمان دور، أنا قمت بالخطأ خصيصا عشان نغير مؤشر دقة التنفيذ. بقوم بممارسة هذا التمرين يوميا ولعدة مرات حتى أني أستطيع أني أقلل وقت التنفيذ وأني أزيد نسبة الدقة في التنفيذ. ودايما بلتزم بالمؤشر بحسب موضع الإصبع والإيد اللي تقوم بهذا التنفيذ. مع أمنياتي للجميع بالتوفيق.